صباح الخير عليكم يا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشاهدوا هاد الفيديو تاعنا اليوم. اليوم حندير تنظيف تاع ماشين. جبت قرعه تاع الخل، دوك نرميها في الماشينه، نعمرها بشويه تاع الماء، نديرها 30 مينوت الدور باش تنحي لنا كامل هذاك الريحه تاع الوسمو تاع الحوايج. هاد العمليه نديروها خطره في الشهر، نطفوا لا ماشين تاعنا خطره في الشهر يا البنات. بون، وانا عندي هادوما كل وحده وماشينه تاعها. انا عندي هادوما هكذايا، هادو وين يمونا شويه الزبل حاشاكم تاع راكم تعرفوا الغبار وكذا تاع الحوايج، نحيوهم. شوفوا واش يطمو كامل الزبل داخل، بيان سور نحيوهم باش نطفوهم. شوفوا، يعني انا ما عنديش بزاف باسكو شاك فوا ننظفهم، مي لازم يكون تنظيف تاع لا ماشين. هاي دوك انا هادو نعاود نغسلهم. قبل تكون تريغليتها درتها 32 ولا 30 مينوت. تعمر بالماء القرعه تاع الخل، ونخلي لا ماشين تاعي تتنقى. انا توجور كي نحي الحوايج وكامل نعاود نحلها ونخليها تنشف بيان باش ما تديريش. ما نحبش انا ماشينات راح سانسامون. شوفوا البنات يستعمر. هايلي انا حليت الخضر هنايا، بغيت ندير قرعه الخل. نزيد الماري ونغرقها ونخليها. هذا لي برودوي داريا نغسل به الفرن العيون، يخرج كل حاجه تبارك سانسامون. كان عندي واحد الزواق في واحد المرايس، قلت لا غنسيه نشوف لي ينحيهم لي ولا نحاهم لي رجعهم لي. هايلين هاوليك شحال يدير ما 24 مليون هذا. كل واحد كيبيعو، كاين 28 كاين كل واحد كيفاش يبيعو. ها هو كينقي كلش. دوك انا شوفوا شفتو كامل هنايا، درت له ثاني في العيون باش يخرجوا لي هكا يبرقوا، باسكو حنغسل صال دابا. هايليك بحال يتنقز. ندير ثاني هاد العين. هايليك باش يخرجوا. ملت الماشينه تنقات كامل داخل. شوفوا 30 مينوت كانت تنقات كامل داخل. شوفوا البنات دوك جبت هكذا شويه ناشف معصور، يعني ماشي نمسح كامل هذوك السلايس تاع لا ماشين. شوفوا نحى كامل هذيك الغبره اللي تلم فيه. هكذا نشوف كامل داخل. ابخي نحكم الوسمو نمسح هنايا، هي كامل هذيك الثانيه لابوسي غادي تكون هنا. نشفناها كامل. البنات كما قلت لكم، كيما ماشينا على في كويزينيير دو مع فايس لي غاليين تو، لازم واحد يحاضر عليهم قد ما يقدر، باسكو غاليين. ما راحش تقدري تشريهم كل خطره، لازم تهلاي فيهم. كيما ماشينا على بيع خير منا في البنك باش انا وحدينا ولا الصباح بصنا على شنا العابي تاعنا
توجبت عاودنا نحي لنا الحوايج الا صافي. هاد العفايات لازم ندايروا عليهم و حضروا عليهم قد ما نقدروا. شوفوا هادو كامل كامل. كيما يقولوا هز الزمان من زنقه لو كان يبقى. الجناب تاعها راني حندير هذاك لو برودوي اللي قلت لكم باش نغسلها بالطبيعه باش تقعد هكذا تبرق. نزرف من هذا اللي قلت تاعها الماشينه. نجي نحبل نحكها انا درت حتى في الارض باسكو كانت هنا البتيه البنات. شوفوا درت كامل البرودوي خليته باسكو من بعد ندير شويه الماشينه باش نحك كامل الدرجات. برك نجيب الماشينه نشحها. يما نزلحت. انا ما تعندوني شي حاجه هكذا تكون مياه بزاف. البنات بعد ما نظفتها كملتها هاي هيك ساره كوكو. عاودت رجعت كامل دوزان هنايا. شوفوا الثنيه رجعتها تبرق. انا ماشي هاي هيك
دوك انا نخليها محلوله، نغسل باغيه البنات، نخليها محلوله، نشفتها كامل، غسلت حتى البتيه تاع الماء، فرغتها غسلتها عاود عمرتها. راكو تعرفوا عندنا بروبليم تاع الماء، زوج قطره هاي لك. كيما يقولوا ناس الزمان، نزل نقايا لو كان يبقى. في فيديو اخر ان شاء الله روتينات اخرى. اللي يحب الروتينات هذوما يبعثوا لي في لي كومونتير بقوه، يطلعوا لي لا فيديو بقوه باش نعاودوا نولوا الروتينات تاع الشغل والتنظيف واليوميات تاعنا. ان شاء الله كامل. دائما نعاود ونقول ما كاش اللي ما تعرفش تخدم الشغل، مي كل وحده تخدم على طريقه تاعها، وكل وحده كيفاش عايشها، وكل وحده كيفاش. حنا ما نجوش باش نعلموا شغل الناس، لا حنا نديروا فيديوهات تحفيزيه نحفزوا الناس. تكون كارهه عيانه مديقوتيه كامل كي تشوف فيديو هكذا فيه الله وكامل تنوض دير القلب تخدم الشغل تغسليه لو كنت تغسليه بالمورس ولا بالجهه وكامل. ليسونسيال تشمي ريحه النقاء، هذا هو وقت النقاء، هذا هو وقت الزواق. كاين اللي يزوقوا في ديورهم، عندي حبيبتي يتزوق نقولها بصحتك. الوغ هذه هي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هدايا، وطليت عليكم بتنظيف الماشينه لافي. تهلاو فيهم يا البنات الماشينات لافي. في فيديو اخر. شكرا حبيباتي.